الحاجة اللي تخوفني يا خاوتي، on a deux ennemis اليوم، deux ennemis. نقولها لكم وندير لكم la prochaine fois نوري لكم كيفاش la franc-maçonnerie اللي راهي في les Rotary Club، في les Lions Club، في l'État، في les partis، le RND، RND كاع ماسونيين، وفي ال FLN كان بزاف منهم. انا قلت لكم le premier ennemi c'est la franc-maçonnerie. هي اللي مدت البترول، هي اللي بعت الجزائر، هي اللي هدمتنا كاع. Mais là le franc-maçon، الناس يقول لك واش la franc-maçonnerie؟ La franc-maçonnerie elle n'a pas de visage. ممنوع عليهم يقولوا لكم انا franc-maçon. C'est une secte. يتلاقاو كل يعني مرة في السمانه في les caves ويديروا un tablier ويديروا les gants ويديروا هذيك تاع السحر، parce que c'est luciférien مع السحر. كيفاش بدات؟ بدات مع الاخر تاع سالومون. حفروا القبر تاع سيدنا سليمان وجبدوا الكتابات اللي خباهم تاع السحر اللي ما حبش الناس يخدموهم. جا الشيطان قال لهم ورا ثم راحوا وجبدوهم. شوف l'histoire، c'est l'histoire. ولاو يديروا السحر والعدو تاعهم المسلمين. عندنا في الجزائر الناس يقول لك انا مسلم، يروح يصلي في الجامع وهو franc-maçon. كي يصلي يتمسخر باش يشوفوه. Les francs-maçons ما يقولكش انا franc-maçon. يقعدوا نقولوا 10 في الطابله، كان زوج francs-maçons، هما يتعرفوا tout de suite، بصح انتم ما تعرفوهمش. كيفاش؟ يدير لك هكذا، هذاك بالاثنين يدير لك هكذا، الاخر يشوف هذاك دار هكذا يقول علاش يدير هكذا؟ الناس ثاني ندير هكذا، والاخر ما يفيقوش. ومن بعد deuxième signal يدير هكذا par exemple. عندهم des codes. هذا يقول دار هكذا ومن بعد رجع لي بهذه، ومن بعد كي يخبس معاه كي يروح يدير له بيدو هكذا يطبعها له. انت خويا واش من الله، بسم الله، ياخذوا التليفون يبدا يهضروا بعضهم. C'est-à-dire كي يجوك les francs-maçons تاع l'Angleterre، تاع les États-Unis، بكل بلاصة يجوا يديروا اجتماع في القصر تاع la présidentielle، بالك يكونوا 10 francs-maçons، نتوما ما على بالكمش، بصح هما يتعرفوا، نتوما ما تعرفوهمش. C'est-à-dire c'est incroyable، نتوما ما تنجموش تعرفوهم. وبالكتيبه فيها des symboles ثاني. هذوك هما اللي يخدموا مع الموساد، اللي يدمعوا على الموساد. وهذو كيما السيفاوي c'est un franc-maçon. كاينين واحد اخرين. و donc le premier ennemi تاعنا c'est la franc-maçonnerie، parce que يكرهوا الاسلام وهما اللي déstabilisaw tous les pays du monde. هما اللي كسروا la Libye، هما اللي كسروا مع les يستعملوا les ONG هذوك تاع كيما نقولوا Amnesty International راهي معاهم. انا كنت في Amnesty International نهار كنت جايح، انا نخدم في الليل les prisonniers politiques raisonnés، كنت في l'association. ومن بعد حبيبي حليت عيني هي وليت تشوف واش صاير، الهربة تسلك. نهار دخلت الحبس كتبت لهم ما جاوبونيش، alors j'étais un étranger en France et je rentrais dans le cadre d'Amnesty International. بصح الماسونيين هما دخلوني، donc ما كان والو. و les ligues des droits de l'homme هذه كاع ماسونيين. ما كاش une ligue des droits de l'homme. اليوم سمعت بليك la ligue des droits de l'homme elle a porté plainte contre قدور، هو ماسوني. C'est parce que dans la ligue des droits de l'homme كاين les responsables هما ماسونيين، بصح يجيبوا بكري، يجيبوا les alliés تاعهم اللي ما خاطيهم ماشي ماسونيين. Donc هما يقول لك انا suis pas maçon، راني في la ligue des droits de l'homme، بصح les patrons اللي راهم في البيرو هذوك la majorité كاع francs-maçons. Donc هذو اللي داروا ضد ولد قدور c'est des militants اللي داروها، والاخرين ما ينجموش يقولوا لا لا، parce que يبرهن روحوا les francs-maçons سكت. Donc باش نقول لكم tous les responsables des ONG، Ligue des droits de l'homme، SOS Racisme، RAP، Amnesty International، Human Rights، كاع les droits de l'homme في العالم هما اللي déstabilisaw كاع les pays africains، soit par les ONG، soit en finançant le terrorisme, et soit directement en infiltrant le pouvoir. يجوا تشوفوهم هكذا propres tranquilles، ولاد فاميليا، تشوفوا لاباس. حتى ولي انا نقول لهم هذا franc-maçon، يسبوا فيا tellement que le franc-maçon il présente bien ويهضر مليح، alors ما يبانش. بصح يجي الوقت ونبينوهم كاع بالواحد. Alors le deuxième ennemi تاع l'Algérie c'est le général توفيق. Qui est franc-maçon. فهمتوا. Celui qui n'était pas là, je vais lui redire en 2 minutes. En général, quand quelqu'un tue 250 000 personnes, il va à la Cour pénale internationale. Ensuite, quand tu tues sept moines de Tibhirine, تقطع لهم الراس, en principe فرنسا تجبدهم. Et كي واحد يكتب 49 في تيغنتورين عرفناها باللي التوفيق هو اللي دارها 49 européens ما داروا له والو تاع l'ambassade تاع l'avion تاع Alger. لان شكون حط monsieur مديان توفيق alias توفيق le général assassin? حطو العربي بالخير qui est un franc-maçon. Son frère est patron à la DST en France. وهو ماشي مسلم بصح كان يقول احنا مسلمين. C'est ça un franc-maçon. يجي لعندك يقول لك يجي يصلي معاك يقول هذا مسلم وهو ماشي مسلم وباش ما يبرهنش يزيد يدفن روحو شغل المسلمين لان les francs-maçons ما يامنوا بالله والو سحارين دفنهم تحرقهم تدفنهم دير واش تحب, c'est pas grave. Donc مازالوا هو ميت ويعني دار روحو دفنوه في بن عكنون شغل مسلم وهو ماشي مسلم بصح نهار مات القبر تاعو صغار ضربوه بالرجل باش دخل. Voilà pourquoi le DRS, c'est un franc-maçon qui a été initié par l'Arbi Belkhair en 20 ans. وما راحش نهار le juge تاع باري حاب يجي يدير يحبط يجي enquêter عليه بلوكاوه باش تشوفوا كيفاش les francs-maçons يتعاونوا بعضهم بعض. Et اليوم توفيق est en train de, il a créé ربراب كاع المواطنه 90% معاه غديري معاه ونقول لكم هو اللي دار la plateforme هذيك وين كان بوشاشي كريم طابو دينا غمازي les assassins هذوك هو اللي دارها هو اللي proposa هو اللي راح شاف زروال باش يقولوا دير transition شغل هو المعلم تاع الجزائر حاب يولي. لو كان ما تاخذوش رايي غدوه يا خاوتي والله غير يرجع لكم مع بوشاشي والجماعه. خذوا رايي بركه ما تسبوا ديروا des recherches avant de critiquer. راهي الجزائر انا نهضر لكم على الجزائر ما نهضر لكمش على الرجال. On a trop souffert يا خاوتي pendant des années. Je connais ça parce que j'ai été égorgé par des francs-maçons. واحد قال لك c'est pas n'importe qui rentre dans la franc-maçonnerie. جاوبتو ceux que j'accuse ne sont pas n'importe qui, mais je vous fais savoir que sur la Côte d'Azur, le patron de la franc-maçonnerie, c'est un jardinier. Il s'appelle Marcel Lassalade, son nom, un nom italien. Et c'était lui qui vendait des salades. C'était le patron, il donnait des ordres au procureur de la République, au juge, au commissaire de police, au patron, tout, le préfet. Il lui donne un ordre, il plie. هذه هي la franc-maçonnerie. يجي un jardinier هو راه في البلاد ويدير الجاردينه تعطي امر le ministre يطبق واش يحب.